السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا كيفاش نانستاليو لابليكاسيون ان سي اف فواياج باش نحجزو التذاكر ديالنا بالنسبه للقطار وحافلات السوبراتور، ونربطوه برقم الانخراط ديالنا ديال مؤسسة الاعمال الاجتماعيه موظفي الجامعه الترابيه باش نحصلوا على التخفيض انطلاقا من التطبيق. بسم الله على بركه الله. اول حاجه كنفتحوا بلاي ستور، كنبحثوا على تطبيق ان سي اف فواياج، كنديروا له انستالي، كنتسناو بين ما يتانستالا. من بعد ما انستالينا التطبيق كنديرو اوفرير، كنديرو سويفون. من بعد كنديرو كريي ان كونت. الى اول مره غادي نديرو كونت او ان سي اف فواياج. الى ديجا عندنا كونت كنديرو سو كونيكتي، دونك كنديرو كريي ان كونت، كندخلو الاسم ديالنا العائلي، الاسم الشخصي ورقم الهاتف ولا دات نيسونس. بعد ما ندخلو المعلومات ديالنا الشخصيه كنديرو سويفون. هنا كندخلو الايميل ديالنا والمود باس وتنكونفيرميوه الايميل اللي غادي نعودو ندخلو به لابليكاسيون، يعني تيكون الايميل ديالنا الشخصي وكنديروه هنايا باش هو نعودو ندخلو به لابليكاسيون، والمود باس تا هو ديال لابليكاسيون. والايميل خص نديرو شي ايميل اللي هو خدام ديالنا، لان غيجينا فيه واحد الكود ديال فيريفيكاسيون بانه ديالنا. بالنسبه للمود باس خصو يكون على الاقل بين 8 الحروف حتى ل 15 الحرف، يكون على الاقل فيهم حرف بالمينوسكيل وحرف ماجيسكيل ورقم وواحد الكاركتير سبيسيال اروباس ولا دولار اولا شي علامه اخرى. بعد ما كندخل المعلومات ديالنا ديال الكونيكسيون كنديرو سويفون. هنا كندخلو هاد الحروف اللي اون كولور، كندخلوهم في هاد سيزي لو كود كابتشا وكنديرو جاكسبت وكنديرو كريي مون كونت. بعد ما كندخل الارقام الحروف كنديرو كريي مون كونت. هنا كيرسل لينا واحد الكود فيريفيكاسيون الايميل اللي عطيناه، دونك كندخلو الايميل ديالنا كنفيريفيو الميساج اللي غيجينا من ان سي اف فواياج، كناخدو داك الكود اللي جانا كندخلوه هنا. من بعد كنديرو اكتيفي مون كونت. من بعد ما كنأكتيفيو لابليكاسيون كتفتح، كنجيو الان لابليكاسيون مفتوحه لاي شخص عادي، يعني ممكن حاليا نريزيرفيو البي ديالنا ولكن بدون تخفيض، يعني اي واحد عادي ممكن تريزيرفي ليه بي من هذا التطبيق ولكن بدون تخفيض. باش ندخلو رقم الانخراط ديالنا والتخفيض اللي كتعطينا المؤسسه خصنا ندخلو الكونت رقم الانخراط باش تولي لابليكاسيون عندها علاقه بالرقم الانخراط ديالنا ويتم التخفيض ديالو. دونك في هذه الحاله كنمشيو للكونت لتحت، كونت اون با كاينه كونت، كندخلو الكونت، كنمشيو لمي كارت ريدكسيون، كنختارو طاريف ريدويت. هنا كندخلو المعلومات اللي عندنا على حساب الانخراط في المؤسسه. اول حاجه كنختارو نوع المؤسسه، غادي نجيو نختارو سيليكسيوني ان طاريف، كنهبطو لتحت نقلبو على مؤسسه الاعمال الاجتماعيه جامعه الترابيه فوس سيتي، هذا فوس سيتي. من بعد كندخلو رقم الانخراط ديالنا. رقم الانخراط يتكون من 6 الارقام زائد 3 الاصفار بالنسبه للموظف المنخرط. 6 الارقام الاولى زائد 3 الاصفار الاخيره سلاش ما كنديروهاش، دونك 6 الارقام زائد 3 الاصفار بالنسبه للموظف المنخرط. بالنسبه للاطفال ديالو كنديرو 6 الارقام الاولى ديال المنخرط وكنتبعوها ب001 للطفل الاول، 002 للطفل الثاني وهكذا.
من بعد ما كندخلو رقم الانخراط والمؤسسة اللي كنتميو ليها، كنديرو اسوسي لو طاريف. هنا كيجينا واحد الايميل في العنوان اللي عطيناه لابليكاسيون باش نكونفيرميو بان فعلا راه هاد الطريف الريدوي اللي غندخلو تابع لينا. من بعد ما دخلنا الكود اللي جانا في الايميل كنديرو فاليدي مون طاريف. هنا كيف كتلاحظوا تزاد واحد الطريف ليي للكونت ديالنا فوس سيتي. كنرجعو باش نديرو ريزيرفاسيون ديال شي بي، كنجيو لغيزيرفي، كنديرو مثلا غار دو ديبار مثلا مراكش، كنديرو مثلا غار داريفي مثلا اكادير، كنديرو اليوم اللي بغينا نسافرو فيه مثلا 20 جويي. هنا كنجيو لهاد ادولت، هنا كنجيو الادولت كنختاروها باش نديرو الاسم ديالنا. هنا كيف كتلاحظوا كاين الاسم ديال الموظف زائد هاد العلامه ديال بورسونتاج بالخضر اللي كتعني بانه كاين تخفيض، بان هاد الموظف راه تيستافد من التخفيض. كنديرو كونفيرمي، كنديرو ريشيرشي، وتنختارو الفواياج اللي مناسبنا، التاريخ اللي مناسبنا، مع الوحده ولا 3 اونص. الثمن راه فيه التخفيض نورمالمون اكادير مراكش هادي اكدز، دونك نسيت درت اكدز ماشي مشكل. دونك اكادير مراكش اكدز 90 درهم. دونك هنا راك التذكره خاضعه للتخفيض. من بعد كنختار الساعه اللي مناسباني، كنختار ريزيرفي. هنا ممكن نختار البلاصه اللي بغيت، الا بغيت نبدل رقم البلاصه نختار شي بلاصه رقم محدد بالشرط يكون خاوي، ما يكونش ديجا عند شي حد. هنا باش غادي نخلص موداليتي دو بيمون، واش كارت بونكير ماروكان ولا كارت اترونجير، دونك غالبا ماروكان تنختاروها. كنجيو كنديرو تنكوشيو جيلي جاكسبت، ومن بعد كنديرو بروسيدي او بيمون صافي. كنعمرو المعلومات ديال البطاقه البنكيه ديالنا، وفي الاخر كنديرو فاليدي لو بيمون. ملي كنعمرو المعلومات كنديرو فاليدي لو بيمون، وكنتسناو التيكي يجينا في الميساج في الايميل، اولا ممكن ندخلو لابليكاسيون ونلقاو البيي ديجا مسجل في لابليكاسيون، نعاودو نتيليشارجيو ولا نعاودو نشوفو شنو فيه، اولا ممكن نبدلوه مثلا الا بغينا نبدلو البيي شي نهار اخر، اولا نانيليوه يرجعوا لنا الفلوس. نفس العمليه اللي درنا حتى ربطنا الكونت ديال الموظف مع رقم الانخراط ديالو، كيديروها الاطفال. كل طفل تيخلق لابليكاسيون، تيدير لابليكاسيون ديالو، تيدير فيها واحد الكونت ديالو، وكيستعمل رقم الانخراط ديال الموظف اللي تعطاه. غير في الاخير عوض ما يدير 000 غادي يدير 001، ويربط البطاقه رقم الانخراط ديالو بالكونت ديالو. دابا غادي نشوفو كيفاش من بعد ما الابن او ابناء الموظف كل واحد يدير الكونت ديالو ويربطو برقم الانخراط ديالو، كيفاش ممكن الاب الموظف يضيفهم عنده في التطبيق باش ما يبقاش كل واحد يخرج بيي ديالو في لابليكاسيون ديالو وكل واحد يدير بيمون ديالو بوحدو. يعني ممكن الاب الموظف يخلق الكونت ديالو ويربطو بالبطاقه، والاطفال تاهم يخلقوا لي كونت ديالهم يربطوهم برقم الانخراط ديالهم، ومن بعد الموظف كيجمعهم كله في التطبيق ديالو بوحدو باش
ملي بغى يخرج تيكي واحد يبغيو يسافروا كلهم بربعة مثلا أولا بخمسة في دقة واحدة، ممكن الأب من لابليكاسيون ديالو يحجز مثلا القطار أولا السوبراتور في واحد التاريخ محدد، ويحجز 4 التذاكر ديالو ديال الأبناء ديالو في نفس الوقت ويخلصهم في مرة واحدة. دونك باش نضيفو الإبن ديالنا في التطبيق ديال الموظف، أول حاجة كنمشيو للكونت كيف قبيلة، كنمشيو مي كارت إريديكسيون طريف ريدويت. هنا عندنا فوس سي تي اللي هو ديالنا، دونك هنا غادي نديرو اجوتي ان تاريف كومبانيون. بالنسبه للابن ديالنا في التطبيق ديالو هو غيدخل حتى هو لابليكاسيون ديالو، ولكن شنو غيدير؟ غادي يدير بارطاجي مي بروش، بارطاجي افيك مي بروش. دونك هو غادي يدير بارطاجي افيك مي بروش من لابليكاسيون ديالو، وانا الموظف غادي ندير اجوتي ان تاريف كومبانيون. دونك اجوتي ان تاريف كومبانيون. هنا كيعطينا سكاني واحد الكود. الابن ديالنا فاش كيدير بارطاجي افيك ان بروش كيعطيه واحد الكود كيو ار. هذاك الكود كيو ار انا كنسكانيه دابا باش يدخل هو عندي. اذا من بعد ما الابن ديالي كيدير طريف ريدوي وتيدير بارطاجي افيك ان بروش وكيخرج ليه واحد الكود كيو ار، انا كندير سكاني لو كود كيو ار، سكاني لو كود كيو ار وكنوجهو للشاشه ديال الابن ديالي. من بعد فاش تيتسكانا الكود تسنى واحد شويه، تيقول لي بان مي كومبانيون فافوري يعني الاسم ديال الابن ديالي راه تزاد عندك. ها هو تزاد مع لي كومبانيون، وهنا كاين الاسم ديال الابن ديالي. من بعد فاش كنرجع هاد المره لغيزيرفي، كنرجع لغيزيرفي باش نغيزيرفي بي جديد. فاش كنجي هنا ديال الناس اللي غيسافروا يعني مي لي زادولت ولا لي زونفون، كنكليكي عليها تلقى الاسم ديالي ديال الموظف، وهنا مي كومبانيون فافوري كنكليكي عليها تلقى الابن ديالي، الاسم ديال الابن ديالي ها هو، تندير بليس. دونك ها هو تزاد الابن ديالي. دونك هنا ولينا جوج، الموظف مع الابن ديالو، وكاين التخفيض للطرفين بجوج. هنا كندير كونفيرمي. الا بغيت نحيد شي حد كنورك على هاد الناقص، الا بغيت نلغي الاب او نلغي الابن تيتلغى. دونك تبقى هنا الاب. بغيت نعاود نزيدو كندير تاني مي كومبانيون فافوري وكنضيفو صافي راه تضاف. من بعد كندير كونفيرمي. هنا كيف تتلاحظ راه ولا عندي دوز اديلت، وتنتبع نفس المراحل ديال كيف قلنا قبيله. الا بغيت تختار المدينه والوجهه وكتختار الساعه المناسبه، ومن بعد كدوز البيمون. وبالنسبه للابليكاسيون فاش كتحجز التذكره ديالك، من بعد كتدخل اي وقت تلقى التذكره كاينه موجوده، تقدر تعاود تطبعها، تخرجها، تصيفطها في الواتساب، تبارطاجيها مع الابن ديالك او ولا شي حد. ويمكن لك تعدلها، تبدل التوقيت يعني من لابليكاسيون ممكن تعاود تبدل التوقيت ديال السفر لشي نهار اخر اللي تعطي عليك انك تسافر، او لا ممكن تسترجع ترومبورسا في البيي ديالك. اخوان، بالنسبه لربط البطاقات ولا رقم الانخراط مع التطبيق، هذا كيتم مره واحده. يعني اول مره كنأسي لابليكاسيون كنكري الكونت ديالي صافي، وكندخل رقم الانخراط في لابليكاسيون. يعني كيتربط مع الكونت ديالي، مع ليمايل ديالي. يعني نقدر نكون في تليفون اخر اولا في ابليكاسيون اخرى ولا في البيسي، كندير الكونت ديالي كنلقى ديما ديك الرقم الانخراط راه مرتبط بالكونت ديالي. يعني العمليه كتتم مره واحده. اي مره اخرى كنبغي نقطع البيه ديالي كندخل تلقى ديجا رقم الانخراط داخل، كندير لاكار مناش غادي ننطلق اولا المدينه والوجهه فين غادي نمشي، وتنختار التاريخ ديال السفر ديالي والناس اللي غادي يمشيو معايا، وتنقطع البيه ديالي فيه التخفيض.
يعني العملية كتكون مرة واحدة، إدخال رقم الانخراط مع التطبيق تيكون مرة واحدة. واحد القضية أخرى خص الآباء يردوا ليها البال، هو بالنسبة للأطفال اللي قل من 15 سنة. إلا كنا غادي نقطعو لهم في التران، من الأحسن ما نقطعو لهمش بالريدكسيون. مثلا مراكش كازا بي عادي كيدير 160 درهم، بي بلان طاريف 160 درهم. إلا طبقنا عليه التخفيض تيولي ب96 درهم. يعني إلا غادي يقطع الأب والابن ديالو قل من 15 سنة ودارو بجوجهم ريدكسيون في لابليكاسيون، غادي يقطع الأب 96 درهم والابن 96 درهم. في هاد الحالة من الأفضل الأب يستعمل الريدكسيون ديالو، والطفل قل من 15 سنة نعتبرو نقطعو ليه بي ديال اونفون. كاين تما في لابليكاسيون كيف كتلاحظوا كاين بي ديال اونفون، كاين ادولت و اونفون. ملي كنديرو ادولت و اونفون، لادولت كيستافد من التخفيض، تيقطع عوض 160 كيقطع 96 درهم، والطفل حيت هو طفل كيقطع 50 درهم. هذا بالنسبه لمراكش كازا، يعني عوض ما يقطع 160 درهم اولا بالتخفيض 96 درهم، هو طفل قل من 15 سنه كيقطع 50 درهم، وبالتالي غادي يقطع الاب بالتخفيض 96 درهم زائد الطفل 50 درهم. هذا بالنسبه للتران. هاد المساله ما كتطبقش في الكار السوبراتور، لان الكار ما كاينش بلاصه ديال الطفل، ماشي بحال التران كاين ادولت وكاين اونفون، كاين دو طريف ديفيرون. بالنسبه للسوبراتور الطفل كتعتبر طو ادولت لانه كياخذ بلاصه، لان الكار محسوبين فيه البلايص، ماشي بحال التران البلايص موجودين يقدر التران يمشي خاوي ولا نصو خاوي ولا. بالنسبه للكار لا، الطفل حتى هو كيتعتبر ادولت. دونك بالنسبه للسوبراتور في هذه الحاله ضروري اننا نستعملو التخفيض للطفل وللاب. مثلا مراكش اكادير البي تيدير في الاوقات العاديه 130 درهم، 130 بالتخفيض كيهبط ل 78 درهم، 78 درهم. دونك في هذه الحاله ملي نقطعوا البي لا للاب ولا للطفل نعتبروهم بجوج ادولت ونستافدوا من التخفيض للطفل والابن ديالو. وهذا ما كان. تنشكركم على حسن التتبع.